أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد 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 إن الذي فرض عليك القرآن
لردك إلى معاد إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد قل ربي أعلم قل ربي أعلم قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك وادع إلى ربك وادع إلى ربك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو ولا تدع مع الله إلها
كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون ولا تدعوا مع الله إلها آخر ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو لا له الحكم وإليه ترجعون ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله